إخواني أخواتي، تحياتي لكم، تحية أي واحد كيشاهد هذا الفيديو. معكم أخوكم أسامة من قناة أنفو دارجة. كما شفتوا الحلقة اللي فات هضرنا على فيلتر نيميريك، ولكن ما هضرناش على فيلتر تكستويال. دونك كيفاش هاد الفيلتر تكستويال أو الفيلتر الطابلو ديالنا انطلاقا من واحد تكست مزيان. دونك نجيو لسيكسيون طابلو ونجيو دوني فيلتري، ونجي هنا مثلا ديزينياسيون، هاهي فيلتر تكستويال. نجيو نديرو ايغال ا مثلا، غنقول ليه مثلا رام. اوكي، نجي ندير ليه اوكي. دونك سا مارش، ها هو تيفيلتري طابلو انطلاقا من تكست مزيان. كنجيو تنديرو افاسي. اوكي، كنجي تندير فيلتر تكستويال، ونجي عاوتاني نجي ندير ديفيرون دو مثلا اكرون، ونجي نديرو اكرون ال سي دي بحال هكا. اوكي، دونك هنا حيد ليها ليكرون ال سي دي مزيان، سمحوا لي. دونك هنا افاسي، غنجيو مثلا فيلتر تكستويال، غنجيو نختارو مثلا كومونسي باغ او. اوكي سا مارش، افاسي عاوتاني. دونك هنا كنجيو فيلتر تكستويال، تنجيو عاوتاني نو كونتي ولا كونتيان مثلا، نشوفو شي ال مينيسكول. دونك هاهي شا، دونك هاي تكست فيه ال غي افيشي لي هنا. اوكي فهمنا. دونك الموضوع ديال هاد الحلقه هذه اللي هي الفقره واحد اثنان، غنهضروا على 4 ديال لي فونكسيون، ونشوفوا الطريقه كيفاش نحسبوا ولا كيف. هاد الحلقه هذه غنهضروا على 4 ديال لي فونكسيون مزيان. عندنا لا فونكسيون الاولى اللي هي سوم، لا فونكسيون الثانيه هي الماكس، ولا فونكسيون الثالثه اللي هي المين، ولا فونكسيون الرابعه اللي هي نومبر مزيان. اوكي، نشوف الطريقه كيفاش نجبدوا هاد لي فونكسيون هادي. دونك عندنا فورميل، هيا هنا لا سوم اوتوماتيك تعطيهم ليا بار ديفو، هنايا سوم مويان نومبر ماكس مين. اوكي هنا سمحوا لي عفوا. هنا نلقاو لي فونكسيون اللي كنستعملو بزاف، مثلا سوم بوانتي مين ماكس سوم موين، هادو اللي استعملتهم انايا. هنا تيقسم ليا كل فونكسيون علاش كتصلح. هنا لي فونكسيون فينونسي لوجيك تاكس دات، وحنا غادي مثلا لي فونكسيون دو ريشيرش هما هادو. هنا المات كذلك، وهنا عندنا مجموعه ديال لي فونكسيون واحد اخرين ديال ستاتيستيك، وزيدو سمحوا لي. دونك نبداو اول حاجه نحسبوا لا سوم ديال لي مونطون. صافي مزيان، نحسبوا لا سوم ديال هاد البلاج ديال لي مونطون. دونك كيفاش غنديرو؟ دونك غنجي غنكليكي مثلا هنا في هاد السيريز هادي مزيان. دونك غنجي هنا جروب ايديسيون هي هادي، غنجي نكليكي على سوم اوتوماتيك اللي هي هادي، ونختارو مثلا سوم. اوكي رديتي معايا البال، تيعطيني اف سون ايكال سوم، وتفتح القوس تيعطيني السميه ديال البلاج، كيعطيني الشمال ديال البلاج. ها هو من اف 9 حتى جي 9. نقول ليه لا ما بغيتش انا من هاد البلاج، غنقول ليه تحسب ليا لا سوم ديال هاد البلاج هذا. تفهمنا؟ ها هو من اش 5 حتى اش 18 مزيان. وغنكليكي على اونطري ياك. كاينه الطريقه الثانيه اللي هي تنجيو تنديرو ايكال سوم صافي، ونكليكي على طابيلاسيون اللي هي هذيك لا توش اللي كاينه في الكلافي اللي عندهم السهم غادي لليسار والسهم غادي لليمين اللي هي طابيلاسيون. نكليكي عليها مزيان، كنختار اللي تنقول ليه تحسب لي لا سوم ديالاش، ونفتح القوس بعدا، وعاد كنقول ليه تحسب لي لا سوم ديالاش ديال هاد البلاج هذا. صافي من اش 5 حتى اش 18، ونسد الاقواس صافي مزيان، وندير اونطري. الطريقه الثالثه اللي هي الا رديتي معايا البال، انا قربت لك السهم لهاد السيجما هادي، شكون يعطيني سوم شا تعطيني الت بلس ايكال. كيفاش؟ غنكليكي على الت ونشعل حيت انا عندي كلافي ديال بيسي بورطابل. دونك هنا بلس ها هي شا، شعلت الماجيسكيل باش ندير بلس مزيان. ها هو جبد لي لا فونكسيون، رديتي البال. اوكي غنوريكم الطريقه. هنا اش كيقول لي؟ سمح لي واخا.
دونك هنا شي تيقول لي خصك تكليكي على الت، سمح لي، غتكليكي على الت و بلس و ايكال زائد وتساوي في دقه واحده. مزيان. دونك انا اش غندير هنا؟ عندي كلافي بيسي بورطابل وما عنديش فيه الارقام وهذاك بلس و ايكال في الجنب. دونك اش غندير؟ نشعل الماجيسكول في كلافي ونكليكي على الت ونمشي الفوق ولا توش اخر هادوك لي توش اللي كاينين فوق فين كاينه بلس غنكليكي عليها او يعطينا لاصون. صافي مزيان. دونك غنختار ليه هاد البلاج هذا نقول له حسب لي لاصون ديالو وغندير اونطري. فهمنا؟ الطريقه الرابعه اللي هي شنو خصني ندير؟ خصني نسمي هاد البلاج هذا، هاد البلاج هذا نعطيه واحد لو نو خاص به. مزيان. هاد البلاج ديال اش 5 حتى اش هاش حتى اش 18 شنو خصني نعطيه واحد السميه. دونك فين غنلقى كندير لها؟ دونك غنجي هنا فورميل، كنجي هنا ديفينير ان نو. مزيان. هيا في هاد الجروب هادي نون ديفيني كنجي نلقى هنا ديفينير ان نو. مزيان. دونك هنا مونطون نسميه كيما بغيت، نسميه مثلا انفو دارجه ولا اللي بغيت، ولكن هنا عندي لي مونطون. صافي نسميه مثلا مونطون، غيسميه حيت يسمي على السميه ديال الكولوم. صافي. هنا تيعطيك تيقول عطيني لا زون ديالو فين كاين هاد البلاج هذا، فين كاين، واش كاين في كلاسور في الكلاسور ولا كاين في تي بي 1 ولا كاين في لا في تي بي لا في فونكسيون سمحوا ولا لا في 1 لا في 2 ولا لي ليست 2. غنقول لي انا غتخدم على الكلاسور. علاش؟ حيت نقدر نحتاجو من بعد، نقدر نخدمو من هنايا. صافي. وهنا كيعطيني فين كاين، ها هي لا في فونكسيون. مزيان. لا في فونكسيون تعطيني مناش كيبدا وفاش كيسالي اش 5 اش 18. مزيان. وغندير اوكي. هنا راه يقدر نحتاجو حتى هنا، راه كاين في الكلاس. دونك علاش انا قلت لكم قبيله نخليه في الكلاس؟ لان نقدر ندير ايكال، ندير صوم ونكتب مونطون. ردوا معايا البال، ها هو راه كاين، شي هو هذا. صافي. وندير كذا. اش غيعطي؟ احسب لي لاصوم واخا ما كاينش هذاك الطابلو عندي هنا. فهمتي كيفاش؟ هذاك الشيء علاش كنجي نحطو انا في كلاس. شي تنقول بانك كتخدم على غتحطو ليا في الكلاس. فهمنا؟ ممكن ليا دابا ندير اوكي. فهمي؟ مثلا تخيل معايا دابا غلطت في هذيك السميه ولا نسيت عليها، دونك نسيت على شنو سميت هاد البلاص. دونك غنجي مثلا جيستيونير دو نو، ها هو تيعطيني شي لا فونكسيون اس 5. نجي نكليكي هنا نكبرها باش نشوف شنو ديال فونكسيون اس 5 كال اش 18. مزيان. ها هو سميتو مونطو. هذا علاش كنقلب. دونك غنجي كليكي على موديفي، نسميه شي سميه وحده اخرى مثلا تيري اسباس باش تعرفوا اسباس راه ما تيحسبهاش. هانتوما ندير اسباس وندير مثلا 8 ونقول ليه اوكي. شوف شي يخرج لي ميساج يقول لك لي كاركتير سبيس راه ما كاينش، بحال ne contient pas d'espace au caractère non autorisé. صافي. commence par une lettre ou traite au signalement هاي تيري لويت. صافي. باش نفرق بين هادي مونطون هذا ندير تيري لويت. اوكي. وندير ديجا كاين. دونك ندير ليه 8 9. صافي. دونك هنا غنديرو ايكال صوم ونعيطو لهداك مونطون. صافي. هاو يحسب لي لا صوم ديال هاد البلاج هذا ونديرو نسدو الاقواس. اوكي. دونك هنا نحسبو الماكسيموم في هاد الطابلو هذا. شكون هو الماكس في هاد المونطون هذا؟ صافي. في هاد البلاج ديال لي مونطون نحسبو الماكس في هاد لابلاج ديال لي مونطون. دونك غنجيو هنايا غنكتبو ايكال ماكس. صافي. حنا ديجا سمينا هاد البلاج مونطون ما نحتاجوش نبقاو سيليكسيونيو ونديرو طابيلاسيون وغنسد القوس. صافي. كذلك المينيموم اش غندير ايكال مين. مزيان. غندير طابيلاسيون ونكتب مونطون بحال هاد الشكل ونسد القوس ديالي. هاني دابا هادشي مزيان. نومبر يحسب لي انا نومبر ديال شحال مليون كاينه هنايا. مزيان. ردوا معايا دابا نكتبو ايكال ان بي ونكتبو ليه مونطون. اوكي. ونسد القوس ديالي. مزيان. الا جينا نسيليكسيوني شوف شحال، هاهي 14
شتيها نومبر سيلي، لو نومبر ديال لي سيلي سيليكسيوني هي هادي 14. تفهمنا؟ دونك شي حويجات ساهلين. ولا كان شي تساؤل مرحبا بكم، دخلوا عندي لاباج ولا اي ولا حطوا شي سؤال ديالكم في كومونتير ونجاوبكم في كومونتير، ولا بغيتو دخلوا للباج وصيفطوا ميساج للانبوكس. صافي، كنشكركم بزاف على حسن الاستماع، والى اللقاء في الحلقة القادمة، وشكرا. معكم اخوكم اسامة من قناة انفو دارجة. السلام عليكم.